بل هذه نهاية السنة. وبغيت غير نشكر الحكومة، يعني عطيوها هدية نهاية السنة مزيان. بالنسبة للتعليم الحمد لله، شحال ضيعت هذه الحكومة، شحال ضيعت لها التلاميذ، شحال ضيعت لهذه البلاد، شهرين ونص تقريبا كاع 3 شهور ديال الاضراب اللي دايرين الاساتذه. ولكن راه ما عندها ما دير، راه كان ممكن تكون 6 شهور، تكون 7 شهور. هذا الموضوع هذا راه ما عمر شي واحد هضر فيه، وما عمر هذه الزياده اللي تزادت اليوم اللي ما عمرها تزادت في التاريخ، تزادت اليوم. يعني داروا مجهود كبير، 3 شهور ديال الاضراب ما كاين حتى شي مشكل. يعني وكانوا مئات الالاف ديال الاساتذه اللي دايرين الاضراب، الحكومه ما يمكنلاش تناقش معاهم. 100,000 ولا 200 ولا 300,000 ماشي مهمه، لان مهمين هما النقابات الاكثر تمثيليه. هكا الدستور تيقول. ان الحكومه احترمت الدستور، الله يجازيها بخير، وخلات 100,000. انا كنقول 100 200 300 حيت راه ما عنديش العدد بالضبط ديال الاساتذه اللي كانوا مضربين والموظفين ديال التربيه الوطنيه. يعني تنقول 100,000 200,000. يمكن جاء على لسان مؤخرا يعني وزير التربيه الوطنيه والرياضه والتعليم الاولي، جاء اللسان ديالو انه كيهضروا على 96,000 استاذ. يعني نفترض ان هي فقط 96,000، يعني 100,000. انا ما مشيتش ل 200,000، واخا ذاك المسيرات يعني تبارك الله العدد في مدن كثيره في المغرب. يعني خليناهم تيهضروا، وهما في التالي غادي ان شاء الله اتفاقيات. يعني في التاريخ باش تعرفوا المرونه ديال هذه الحكومه، في سنه واحده توقعوا 3 ديال الاتفاقيات في التعليم. شنو بغينا اكثر من هذا الشيء هذا؟ يعني هذا الشيء كيدل على ان الاتفاقيه فيها مصداقيه. الاتفاقيه الوحده فيها مصداقيه، تبقى عندها مصداقيه. تبقى الاتفاقيه الاولى والثانيه والثالثه ولما لا رابعه. يعني الاتفاقيات تبارك الله من غيكثروا تبقى عندهم المصداقيه. هذا كيدل على الانفتاح ديال الحكومه والمرونه ديالها، وكتسمع الاساتذه وكتسمع لهم مشاكلهم. ما سمعش التنسيقيات لانهم هذوك غير في الشارع، غير منظمين. انا ما نديروا بهم. و3 شهور ديال الاضراب و3 شهور التلاميذ ما تيقراوش. الحمد لله ماشي بزاف. 3 شهور ماشي بزاف. 3 شهور شحال هي؟ تقريبا نص ديال العام. نحيدوا العطل، هي تقريبا نص ديال العام. وفجتنا حنا نص ديال العام ما قراوش التلاميذ. الحمد لله غادي نداركوا. الحمد لله غادي الحكومه غادي دارك. يعني حتى كانوا يعني كان اجرام اكثر ولا شي حاجه ان شاء الله الامن غادي يدخل ان شاء الله ويضبط الامور. ويمكن العطل نقريو فيهم، ويمكن ما تكونش عطله صيفيه. على اي غادي تشوف طرق باش تحل ان شاء الله هذا المشكل هذا. تنشكروها ايضا لانها الحكومه لانها فيقت هيئه مناهضه الرشوه، فيقاتها تحركات هاد السنتين. جات تحركات ما عرف واش هبطنا شويه في التصنيف العالمي في الرشوه. ما هبطناش لا نفسها. يمكن وزدنا شي نقيطه اللور ولا 2 نقيطات، ولكن ماشي عيب. يعني فيقاتها اليامات هذه بزاف، دي شهر ولا شهرين، دي تقريبا هذا العام كله. هاد الهيئه خرجت تتهضر وكدير تقارير والحمد لله. وبزاف ديال الناس اللي وقفوا يعني في هذا المشكل ديال الرشوه، ونقصنا من الرشوه الحمد لله في البلاد. مجلس المنافسه ايضا فيقاتوا، شكرا للحكومه لان فيقات مجلس المنافسه. ناض تيشتغل ايضا بالنسبه للبنوك اللي هي سوق حره، باش ما يكونش نفس النسب اللي كتطبق في الفوائد في القروض. الحمد لله شركه التامين حتى هي راه وقفتها. ما كاينش ماشي التامين، ما كاينش شي فرق كبير. يعني ما كاينش اتفاق بيناتهم. والمحروقات حتى هما يعني دارت الحمد لله وقفت لهم. والدليل على هذا هو ان مجلس المنافسه اخيرا مؤخرا خدا واحد القرار ديال طبق واحد الغرامه، او قرر باش تكون هناك غرامه عقوبه في حق شركه المحروقات ديال 1.8 ديال الدرهم، اللي كتشكل يعني واحد النسبه مئويه ضعيفه جدا في الارباح. ولكن الحمد لله دارتها. يعني هادشي راه ما دارش قبل. هادشي هذا
المهم هي الارباح سنوات، وهي شركات محروقات في ارباح ترتفع مرتفعه بالمليارات باليوم، ماشي بالشهر. والحمد لله مزيان مزيان. كنشكروا الحكومه ايضا لانها وقفت النزيف ديال سيارات الخدمه، هذوك اللي فيهم المغرب بالاحمر، اللي شحال العدد ديالهم؟ ممكن نقول 100,000 سياره في المغرب، 150 200,000 250,000 سياره. يعني الحمد لله ما بقيناش نشوفوهم بزاف. العيد الكبير ما كيهز حد الحولي ديالو في ذاك السياره ديال الخدمه، ما بقى يمشي بها الحمامات النساء ديالهم اللي ماشي هما اللي موظفات، هادو نساء الموظفين المسؤولين، ما بقاوش يمشيو بهم الحمام، ما بقاوش يمشيو بهم المطاعم في الليل، ما بقاوش يمشيو حفلات يوم السبت والحد اللي كتكون عطله، ما بقاوش يسافروا بهم. هادشي كله تنلاحظوه في الوقت اللي البنزين غلا. يعني وعاو بانه خصنا نقصوا من هذا الشيء هذا، وداروا دوريات وتعاقبوا بزاف ديال الموظفين اللي ما طبقوش الدوريه ديال انهم يستعملوا سياره الخدمه في مآرب شخصيه. الحمد لله دابا هذه بعدا مزيانه، هذه مزيانه. يعني الشيء كله تيبرد علينا وتيفرحنا. الموظفين الاشباح كانت تكلموا على الرباط، يعني مدينه الرباط اللي قال لك فيها يعني مسؤوله تكلمات، قالت بان هناك 90,000 موظف شبح، وفي المغرب ما عرفت شحال الا كانت غير في الرباط، ما عرفوش 90,000 قالت ولا 9,000. انا كنت الذاكره ديالي في الرقم كتخوني، واش 9,000 ولا 90,000. الحمد لله هادو كلهم راه يعني غيتوقفوا ان شاء الله، غيتوقفوا. يعني كاين ان شاء الله اراده، يعني ان شاء الله غادي يتوقفوا، ما غاديش يبقاو في المغرب كلهم هاد الموظفين اشباح اللي كتلقى غير البدله ديالهم محطوطه فوق الكرسي هو ما كاينش، ولا غير الكرسي كاين هو ما كاينش، ولا المكتب ديالو مشدود وفي سميتو هو ما كاينش، ولا غير الاجر ديالو كيدوز له شهريا عنده رقم التاجير ديالو وهو ما كيخدمش. لا، هذا ان شاء الله الحمد لله كاينه نيه، حتى هو غادي يتغير. ثم الحكومه كيف وعدتينا الله يجازيك بخير باش تخلقي مليون منصب شغل. اليوم نصف الولايات تقريبا، اذا المفروض نكونوا وضفنا واحد من 500,000 ما بعيداش خدمات في اوراش. انتم عارفين اوراش كاين اللي كيخدم شهر شهرين وكيخرج، ولكن كتحسبوا حنا اللي تيهمنا الحساب، في التالي غادي نشوفوا واش وصلنا للمليون. دابا الحمد لله غادا الارقام مزيان. اذا اوراش تنخدموه واحد شهرين ولا 3 شهور، تيصبغ واحد المدرسه ولا تيصاوب هاد الطريق ولا نخرط في واحد المشروع اللي داز في واحد الصفقه عموميه، واللي الدوله بالقوه ديالها، يعني الحكومه هذه الرؤيه ديال الحكومه كتقول للشركات باش تاخذي صفقه عموميه خصك توظفي الناس في اطار اوراش وكتخدمهم تتسالي داك الصفقه وكيمشيو بحالهم. هذا يعني حنا كنا كنتمناو يكون قار، ولكن ماشي قار، ولكن خدماتهم شهرين 3 شهور. يعني المهم غنحسبوهم في التالي، غنحسبوهم في المليون. وكاين مشروع ديال فرصه بحال اللي نجح سابقا مقاولون الشباب، مشروع برنامج مقاولون الشباب. ثم عارفين كيفاش داز المقاول الذاتي اللي مازال دابا الناس كيعانيوا. هو فرصه عاوتاني ضافت، هو وظف لنا 20,000 او 21,200 شخص اللي تعطات له واحد الدعم ديال 100,000 درهم. يعني مازال الناس كيحتجوا، ولكن الحمد لله نضيفوها حتى هي في هذه الحصيله الايجابيه. شكرا للحكومه لانها دخلت باش توقف هذا المكتب الوطني للماء والكهرباء اللي كياخذ المواطنين 30 درهم. انا كتسحبني غير 30 درهم ملي كتاخر في اداء الفاتوره، كيقطعوا لك واحد 30 درهم، تيقول خصك تخلي 30 درهم حيت ما خلصتيش في التاريخ اللي كان خصك تخلص فيه. الا تعطلتي نهار واحد انا سحبني غير 30,000 درهم. 30 درهم ساعات بين بانه مدن تختلف، المبالغ تختلف باختلاف المدينه. اذا كاين مدينه كيقطعوا 100 درهم، كاين مدينه كيقطعوا فيها 53 درهم، كاين مدينه كيقطعوا 78 درهم. شنو هو السند القانوني انا ما عارفوش. يعني الحمد لله عندها النيه الحكومه باش توقف هذا الشيء هذا، لانه الجيب ديال المواطن يعني تهلك بالغلاء ديال الاسعار اللي دات فيه مجهود. كيف تكلمت على المخطط الاخضر وعلى الامن الغذائي كدير واحد المجهود.
من ضمنه يعني دعم البذور حتى هو باش الغلاء الاسعار ما يبقاش ان شاء الله دابا 3 شهور ولا 4 شهور. هاد البذور اللي دعمنا دابا حتى هي غادي تنقص لنا ان شاء الله بالثمن. تكلمت على ذاك الفلوس ديال المكتب الوطني للماء الكهرباء، يعني من غير الفلوس اللي تقاضات لهذا المواطن المسكين تيخرج ب 50 درهم باش يتقضى، كان تيدي شحال هذه قفه عامره، دابا 30 50 درهم اللي غيتقضى بها ما يمكن له يدي بها الا 4 كيلو 4 كيلو في كل شيء يختار. ما بقاش عندنا سكسو حنا بسبع خضاري، ولا يمكننا نديرو بسبع خضاري، ولكن بسبع خضره وحده، خيزويه بطاطا مطيشه مكور القرعه، نزيدو الحمص اذا زدناه حتى هو، البصله وقرعه حمراء درنا قرعه صغيره، ولا نديروا الفول. ولكن حاجه من الواحد، هذه 7 خضاري. ما بقاش 7 خضاري داك الشيء ديال لا حيت 50 درهم ما يمكن لاش جبنا 7 خضاري، غنجيب لنا 3 ديال الخضاري ولا 4 ديال الخضاري، 12 درهم 13 درهم الكيلو، انتهى الامر. اذا يعني عندها نيه باش توقف هاد الفلوس اللي كتاخذ هذا المكتب الوطني للماء الكهرباء، 30 درهم ان شاء الله غادي تزولها. انا يعني مزيان ان شاء الله ما بقاش دكتور. لا يعني كنظن هادو هما النقاط. لا مازال كاين اقتطاعات الحمد لله اللي داروا الاساتذه غادي ترجع فيهم حتى هما، لانها عارفه بانه غير قانوني، والعيب ليس في ان يخطأ الانسان او في ان تخطأ الحكومه، ولكن العيب في ان تتمادى الحكومه في الخطأ. هي عرفت بانه الاقتطاع غير قانوني، غادي تردهم فلوسهم. غير هو هاد المعارضه اليوم اللي ما كتخونش بالواجب ديالها. دابا تخيلوا معايا التعليم، الاساتذه دوك التنسيقيات اللي خرجوا راها تعبير عن معارضه على النقابات. دابا تخيلوا معايا الا لقينا الدواء بالنسبه للتعليم، لقينا نقابات الاكثر تمثيليه وجات تنسيقيات وعبرت بهذه الطريقه الحضاريه، الحمد لله ما كانش فوضى، ما كنعبروا على عدم الرضا ديالهم. ولكن تخيلوا معايا الناس شكون اللي غادي يمثلهم؟ هاي اللي ما مثلاتهمش للمعارضه وعبرت لهم على ذاك المعاناه ديالهم والضغط اللي عندهم والغضب ديالهم، وفاجات عليهم شي شويه وشافوهم في التلفازه كيديروا المعارضه بصح وكيتكلموا مع الحكومه وتيقول لها علاش درتي هذه وعلاش درتي هذه وعلاش ما صوتيش هذه وعلاش وعدتي بهذه وما درتيش هذه. شكون اللي غادي يدير هذه المعارضه؟ الناس غادي يخرجوا للشارع يديروا المعارضه. ما نبغيوش هذا الشيء هذا يوقع. ما نبغيوش يوقع. حنا بغينا المعارضه تقوم بالواجب ديالها. كنظن هاد البطاله دخلت الحكومه على 11%، دابا رحنا 13. اذا خلق منصب، دابا انا بغيت نفهم، خلق مليون منصب والبطاله طلعات. ما فهمتش ملي كنخلقوا مليون منصب وحنا في العمل ديال نصف الولايه خص تكون على 500,000 تخلقات، اذا خص البطاله تنقص. لا